حبيبي حبيبي وين رو انت؟ ها؟ انت وين رو؟ ايوه مخ ما في انا كلام انت وين رو؟ انا نيو. انت نيو؟ يس. انت مجنون؟ لا شكيب. انا كلام انت مجنون؟ لا شكيب. يا الله انت يا الله شكيب انت شكيب. استغفر الله يا الله يا الله انا كلام حبيبي اسمع اوكي انا كلام انت مجنون وشو انت ايش؟ انا انت نفر ولا يس. انا نفور. انت ما في نفور كلام نفر نفر انت كيف معلوم هذا نفر؟ الحين انا كلام نفر انت نفر انت كلام ايوه انا نفر ايوه انت نفر. كيف معلوم انا انت نفر؟ معلوم نفر. ما في نفور كلام نفر نفر. ايوه